السلام عليكم حبيباتي، في فيديو جديد وفكره جديده. كيف ما وعدتكم فالفكره ديال الفيديو اليوم غادي تكون على طريقه صنع الفي وطريقه صنع الفتحه. كيف ما وعدتكم فالفكره ديال الفيديو اليوم غادي تكون على طريقه صنع الفي وطريقه صنع الفتحه ديال المرمى ديالكم. فمن بعد ما كتكونوا خدمتوا المرمى ديالكم وكملتوها كتبقى لكم الفي والفتحه. فانا غادي نوريكم اولا كيفاش غديروا الفي. دونك كيكون عندكم ديجا الخيط ديالكم يعني اللي كنتو خدامين به باقي راكب بحال هكايا. فملي كتبغيو ديروا الفي فانتوما كتبداو غاديين وكتنقصوا من كل جنب عقيقه. بحال مثلا في هذه الرسمه هذه انا عندي 8 العقيقات. فدابا ملي غادي نبغي ندير السطر ديالي فانا غادي ندير غير 6 العقيقات وغادي نخلي وحده فارغه من هنا وحده فارغه من هنا. انا نوريكم الطريقه كيفاش. بالنسبه يعني الا كنتو هاد الفي هذا غتكملوا فيه الرشمه ديالكم فانتوما ما عليكم الا تاخذوا الرشمه وتحاولوا يعني ترسموا فيها، يعني تنقصوا منها هذوك يعني تحاولوا ديروا بحال المثلثات فيها باش تعرفوا راسكم فين هما العقيقات اللي ما غاديش تحسبوهم، يعني ما غاديش تدخلوهم في الحساب. وإلا كنتو بغيتو يعني ديروها سامبل كيف ما انا نوريكم فيعني هذا اختيار، يعني ماشي ضروري ديروا يعني تكملوها بالرشمه. وكذلك بالنسبه للفتحه. فانا دابا غنبدا، انا غادي نديرها عاديه. دونك غادي ناخذ 6 العقيقات هكا. فانا هنا خديت 6 العقيقات، يعني نقصت 2 عقيقات كل عقيقه من طرف. غادي يعني بنفس الطريقه غنمشي غنهبطهم حتى لتحت، غندور يدي من التحت بحال هكا من تحت المرمى. ولكن هنايا ملي غادي نبغي نحط العقيقات فانا غنحاول نحطهم بالطريقه اللي غتخلي ليا عقيقه خاويه من كل جنب، يعني بلاصه خاويه من كل جنب بحال هذا الشكل هذا. ومن بعد ما غنثبتهم مزيان فانا غادي نخلي يعني هذا الخيط هذا يعني حيت ما غاديش نخدم به، فانا غادي ندوز من تحت منه باش ما يدخلش حتى هو في الخدمه. وغادي ندخل في العقيقات بستة بهم من الفوق بحال هكا. وغادي نخلي هذا الخيط هذا الاخراني هذا وغادي نخرج من تحت منه، يعني ما غاديش نخرج من فوق منه بحال هكا. كما كتشوفوا فيعني السطر كيجي عادي، هذا ما كيبقاش خدامين به وهذا حتى هو. ودابا غادي نكمل بنفس الطريقه وغادي ندير 4 ديال العقيقات. غادي نثبتهم في المكان ديالهم من بعد ما ندوز يدي من تحت المرمى بحال هكا. غادي نثبتهم في الاماكن ديالهم. غادي نخلي دابا 2 خيوط اللي ما بقيتش غادي نخدم بهم، غندوز من تحت منهم وعاد ندخل في العقيقات الاخرين، يعني هاد 4 هادو بنفس الطريقه من الفوق. وهاد 2 الخيوط هادو يعني حتى هما اللي ما بقيتش غادي نخدم بهم، فانا غندوز من تحت منهم بحال هكا نزير. ودابا اخر مرحله هي 2 عقيقات. غناخذ 2 عقيقات في الابره ديالي، غندوز من تحت المرمى، غادي نثبت هاد العقيقات في الاماكن ديالهم بحال هكا. غادي نخلي دابا 3 الخيوط وغندوز من تحت منهم باش ندوز في العقيقات من الفوق. وغنخلي عاوتاني هاد 3 الخيوط وغادي ندوز من التحت منهم بحال هكا وغادي نزير. فكيف ما كتشوفوا هنايا فالفيجات صغيره حيتاش العرض ديال هاد الرشمه ما كبيرش بزاف. وكل ما كنتو كبرتوا الرشمه فهاد الفي غادي تجيكم كبيره، حاجه طبيعيه. وبالنسبه هاد الفي هذا كيف ما كتشوفوا فانا في الاخر ديالو جاني 2 عقيقات. علاش؟ حيتاش انا في المجموع ديال العقيق
يعني في كل سطر عندي 8 العقيقات، يعني عدد زوجي. هادشي علاش هاد البلاصه هذه جاوني فيها 2 عقيقات عدد زوجي. وكاينه حاله اخرى الا كانوا عندكم مثلا عدد فردي في كل سطر، مثلا 9 العقيقات، فهنايا غادي تجيكم عقيقه واحده. دونك ماشي مشكل، يا اما غادي يجيكم هنا عقيقه واحده يا اما 2 عقيقات، فهما بحال بحال. دابا من بعد كنكون ساليت هكا الفي ديالي ومبقى ليا غير نعقد الخيط وندفنو. فانا كيفاش غادي ندير؟ انا غادي نخرج هنايا وغادي نحاول ندير عقده في هاد البلاصه هادي بحال هكا، عقده عاديه. نزيد عاوتاني واحده اخرى، ومن بعد يعني غادي نحاول نبدا راجعه في هذا العقيق هذا كامل حتى يتدفن الخيط ديالي. و يعني ملي ندفنو مزيان صافي نقطع داكشي اللي بقى شايط. دونك انا هنايا كيفاش غادي ندير؟ فانا غادي نرجع في هاد الاربعه هادو بحال هكا، وغادي نعاود ندوز في هاد الجوج الاولين هادو باش حتى هما يتشدوا مزيان بحال هكا، ونرجع في هاد الربعه عاوتاني ونكمل. يعني نبقى غادا حتى نكمل العقيق كامل وندفن الخيط ديالي مزيان. ويعني ملي تكونوا خدامين ويتقاد لكم الخيط ديالكم، فانتوما يعني غادي ديروا نفس الحاجه اللي درت انا بالنسبه لهذا الفي هذا. غادي تعقدوا الخيط في احدى يعني في الجانب اللي سال لكم فيه، يعني احدى العقيق اللي سال لكم فيه، وغادي تدوزوه عاوتاني في وسط العقيق حتى يتدفن. ومن بعد يعني تقطعوا اللي بقى لكم زائد، وغادي تعاودوا تركبوا خيط جديد يعني بنفس الطريقه اللي درنا في الاول. يعني هنايا ملي بغينا نبداو الطوق، يعني تجيبوا الخيط ديالكم ديروا هنايا 2 عقدات وتكملوا الخدمه ديالكم عادي. نمروا دابا للطريقه ديال الفتحه. فبالنسبه للفتحه ملي تبغيو نتوما تخدموا المرمى ديالكم، فحاولوا في هذه البلاصه هذه، يعني هنايا ملي تبغيو تبداو تخليو هنايا اكثر من 7 سنتيمتر، حيت هذه البلاصه هذه بالضبط هي اللي غادي تكون ديال الفتحه. فكيفاش غادي نديروا الفتحه؟ بالنسبه للفتحه ف يعني بحال هاد المرمى هذه وكتقسم على 2. مثلا انا هنايا عندي 8 الخيوط، فالنص هو 4 ولكن خاصنا هنايا نخليو واحد الفراغ، يعني ما نديروش 4 فحنا غادي نقصوا. كيفاش غادي نقصوا؟ الا كان العدد زوجي بحال هنا عندي 8، فهنايا كيجينا 2، فهنايا كنقصوا يعني 2 عقيقات. هذه هي الطريقه، يعني هنايا كنديروا 3 وهنايا كنديروا 3. لا كانت الرشمه عريضه اكثر، مثلا كان فيها 11 ولا 9 ولا مثلا 21 شحال ما كان فيها، وكان العدد فردي عفوا، فهنايا غادي تجيكم عقيقه واحده وهنايا خليو عقيقه واحده. ولكن يعني تحسبا، مثلا لا كان عقيق المهرس فما يمكنش هنا تخليو عقيقه واحده، حيت غادي تجي ضيقه بزاف، ويعني تقدر المراه الا بغات تلبس الجلابه ديالها يعني ولا لبستها بالجهد تقطع عليها. فخليو 3، يعني ملي يكون العدد فردي، فاذا كنتو خدامين بعقيق كبير فخليو غير وحده. الا كنتو خدامين مثلا بعقيق صغير بحال المهرس، اولا يعني السيده مولات الخدمه مثلا بغات شويه الفتحه تكون يعني واسعه باش تقدر تخشي راسها بكل اريحيه، فخليو 3. فانا قلبت المرمى ديالي يعني دورتها باش هكا يعني تجيني الخدمه كيف ما انا مولفه عليها، يعني مولفه كنمشي في هذا الاتجاه، فانا قلبتها وهكا غنبدا غادا خدامه في هذا الاتجاه. دونك غادي نربط الخيط ديالي بالطريقه اللي وريتكم في الفيديو السابق، يعني عادي غندير هنايا 2 عقدات وغادي نخدم بطريقه عاديه، وانا كندير 3 ديال العقيقات. هكا انا خديت 3 العقيقات
غنوصلهم حتى لتحت، وغادي نثبتهم في المكان ديالهم اللي هما من هاد الجهه هادي. وغادي نخلي هاد الخيوط هادو كاملين ما غاديش نخدم بهم، يعني غنمشي نيشان لهنايا للعقيقه. غادي ندوز في هاد، يعني انا دايزه من لتحت، ولكن ملي غنتخشى العقيق فانا نحاول ندوز من فوق منهم. وهذا الخيط هذا يعني حاولوا ديما تدفنوه. كيفاش؟ فحاولوا ديما تجيبوه لهذا الجنب هذا باش تخدموا من فوق منه بحال هكا، ونكملوا بنفس الطريقه حتى نكملوا 7 سنتيمتر. فانا نزيد سطر اخر باش يعني نشرح لكم اكثر. بحال هكا 3 غنمشيو نيشان، يعني نمشيو من تحت المرمى حتى نوصلوا ل3 العقيقات ونحاولوا نطلعوا من الفوق. اولا يعني بطريقه اخرى الا جاتكم هذه صعيبه فانتم يعني خليو هذوك الخيوط كاملين اللي ما تخدموش بهم، دوزوا من تحت منهم وطلعوا بحال هكا بحال هكا. ومن بعد عاد دوزوا عادي يعني من فوق العقيق بحال هكا. غير ملي غادي تتعلموا توليو متمرسات فغتوليو نيشان يعني تخدموا بلا ما تبقاو تطلعوا وتخرجوا. وغتكملوا بنفس الطريقه حتى تكملوا 7 سنتيمتر ديالكم. ملي غادي تكملوا فانتوما غادي ديروا العقده ديالكم وغادي تدفنوا الخيط مزيان. ومن بعد يعني غتاخذوا خيط جديد وغادي تركبوه في هذه البلاصه هذه. يعني مثلا انا غندير 3 العقيقات من هنا، فانا غادي نركبو في هذا الخيط هذا. غندير 3 العقيقات فانا غنركبو في هذا الخيط هذا، وغادي نخدم بطريقه عاديه كيف ما خدمنا في هذه الجهه هذه. فمن بعد ما كملت عمل الفتحه فهي كتجي على هذا الشكل هذا بحال هكا. ولكن انا هنا ما درتش فيها 7 سنتيمتر حيت غير بغيت نوريكم مما نتوما غديروا فيها 7 سنتيمتر. دابا كتبقى لكم المرحله ديال الفينيس.